السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في مطبخ ام شمس متميز، وكنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. وصفتنا اليوم عباره عن دواء مجرب. يلا نبداو على بركه الله. عندنا معلقه ديال الزعتر، عندنا الراس ديال المعلقه ديال الشكنجبير، عندنا الراس ديال الثومه محكوكه، الثومه الحمراء. الزعتر كما قلت لكم خاصو يتنقى ويتغسل. هذا تضيفوه الكاس ديال الليمون، كاس الليمون كما قلت لكم. وهاد الوصفه هذه راه مجربه، كنضيفوا الليمون ديالنا وكنحركوها مزيان. وكما قلت لكم المشاهدين، هاد الوصفه هذه راه سحريه، راه ماشي راه قلت غادي نقدمها لكم، وقلت علاش لا، راه الناس شحال من واحد تشافى بها تعالج بها، وقلت علاش ما نشاركها مع المشاهدين. وملي هي صحيه ومزيانه، عرفتي راه مزيانه للمال الدقه، اللي فيه الدقه يديرها، اللي فيه الكحبه يديرها. وراه هاد الوصفه هذه راه مجربه، وعاود مجربه، راه كاع الناس اللي فيهم الدقه راه كاين اللي تعالج بها، واللي ضربوا البرد حتى هو راه تعالج بها. راه مجربه، ماشي راه كنأكد عليكم، كنأكد عليها، راه كنقول لكم راه مجربينها وعاودين مجربينها. وكنضيفوها فوق البوطه، وكنقصوا البوطه مزيان، كنقصوها، كنديروا على البوطه مهيله، كنقصوها وكنضيفوا عليها هاد الدواء ديالنا، وكنبداو نحركو باش ما يتحركش من الجناب. كتبدا تحركوه بشويه بشويه. وكتحركوا جيدا. وكما قلت لكم راه هذا الدواء هذا راه الصراحه راه اللي جرباتو اللي دارتو راه ما غاديش ندم عليه. يعني اللي ضربوا البرد، اللي فيه الضيقه، اللي فيه راه كيليق لجميع الامراض، زميل الكحبه والضيقه راه كيليق ليهم. ودابا نوريكم الطريقه كيفاش غادي تستعملوه. وكنخليوه حتى كيطلع، حتى كيبغي حتى كيطلع شويه فوق البوطه. كما قلت لكم كتحركوه مزيان باش ما يتحركش. هانتوما كما شفتوا، كما قلت لكم ملي كيطلع كنطفيو عليه البوطه ديالنا بحال هكا، خاصو يجي بحال ما هكايا. صافي كنطفيو عليه البوطه ديالنا وكنحركوه مزيان، وكنجيبوه كنحيدوه من فوق البوطه. ها هو الشكل ديالو كما قلت لكم. وكنجيبو الكاس كنجيبو الصفاي، كنصفيو الدواء ديالنا، داك الليمون كنحيدو منه داك الدواء، دوك العشوب اللي فيه، يعني داك الزعتر والثومه والشكنجبير كنحيدوهم، كنصفيوهم مزيان. ها هي نتوما كما كتشوفوا راه تصفى مزيان. وكما قلت لكم هذا الدواء راه صحي البنات، راه الصراحه راه ما. وكنضيفوا عليه المعلقه ديال العسل، ملي كنصفيو كنضيفوا عليه المعلقه ديال العسل. عندكم العسل الحر من الاحسن العسل الحر. اللي ما عندوش، اللي ما توفرش عنده العسل الحر، يضيف ليه غير العسل ديال العلف ولا العسل ديال العسل العادي.
اللي ما توفرش عنده العسل الحر اللي فيه الدقه، وكما قلت لكم اللي فيه الدقه ولا اللي فيه الكحبه راه مزيان ليها البنات. راه والله العظيم الا راه هاد الدواء هذا راه صحي 100%، وكيتشافوا الناس الحمد لله اللي داروا اللي تبعوه راه ما غاديش تندموا عليه. راه غادي غديروه، وملي غديروه ديروه في الليل، غتشربوه في الليل وتغطوه مزيان راه غتعرقوا. وتبعوه واحد السيمانه، واحد 8 ايام، راه غادي تجيو لاباس ان شاء الله. اللي فيه الكحبه اللي فيه الدقه راه ما غاديش تندموا على هاد الدواء اللي جربتوها البنات، وراه غادي ترحموا ليا والديا. راه اللي جرباتو الصراحه، راه اللي جرباتو راه غادي راه سحري. راه هاد الدواء هذا راه صحي، راه مجرب، راه كاع الناس اللي داروه كيجيو عليه لاباس. وغتبعوه كيبغي المداومه، خاصكم تتبعوه يوميا وتشربوه في الليل وتغطوا. وملي تنوضوا ثاني الغد لي ثاني في الليل، يعني خاصكم ديروه في الليل ما ديروش بالنهار. كنأكد عليكم ديروه بالليل ما ديروش في النهار. وملي كديروه تغطوا مزيان. ملي غتغطوا راه كتحسوا بروسكم راه عرقانين، غادي تعرقوا عليه. وراه ملي كتنوض الصباح كتحس براسك شويه. وتبعوه راه كما قلت لكم تبعوا الطريقه كما قلتها لكم، وتبعوا هاد الوصفه هادي يعني سيمانه ولا 10 ايام. ما غاديش ما عندكم ما تخسروا، وصحي ماشي غادي يضركم ولا شي حاجه. راه مزيان قلت لك كما قلت لكم اللي توفر عنده العسل الحر يديروا، اللي ما عندوش بلا ما يدير غير العادي. يعني هاد الوصفه هادي راها مزيانه، راه مجربه، راه كاع الناس اللي داروها اللي تبعوها راه كيجيو عليها لاباس. وكما كتشوفوا. والى اللقاء، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.